is he? Omar Sharif. Omar Sharif as Zhivago. Omar Sharif. Omar Sharif. Omar Sharif. The fire and mystery of Omar Sharif. Omar Sharif. Omar Sharif. اهلا بيكم في سينماجيك. عمر الشريف وافلامه العالميه. طبعا الافلام المصريه كلنا عارفينها وبنحبها جدا، بس افلامه العالميه مش معروفه للناس كلها. يمكن اشهر 3 افلام ليه دكتور زيفاجو، Majesty of love. لورانس اوف ارابيا، What is your name? وفاني جيرل. Going to be a big star someday, Miss. فانا حابب اتكلم عن افلامه العالميه وكواليسها، ونبتدي بفيلم لورانس اوف ارابيا 1962. His name will live in history. It will live in the annals of war. It will live in the legends of Arabia. فيلم عن قصة حقيقية عن ضابط إنجليزي لورانس اللي ساعد العرب خلال الحرب العالمية الأولى في تحريرهم من الخلافة العثمانية. وعمر الشريف مثل شخصية الشريف علي بن حسين الحرثي، وكان من أهم قادة الثورة العربية الكبرى. ابتدى عمر الشريف ظهوره في العالميه بفيلم لورانس اوف ارابيا، وكان اختياره تم ان ديفيد لين شاف مجموعه صور لممثلين مصريين، وقال لمنتج الفيلم على عمر الشريف الولد ده لو بيعرف يتكلم انجليزي فهاته. وفعلا جه مصر منتج وقابل عمر الشريف وراح مكان التصوير اللي كان فيه ديفيد لين، وعمل زي تيست كامل كده لعمر الشريف واسند ليه الدور في توجيهه في دوره. يعني قال له بانك انت مسلم وعربي فاكيد انت عارف هتتصرف ازاي. Peter O'Toole and Omar Sharif were both nominated for Oscars after their performances. ظهور عمر الشريف في فيلم لورانس اوف ارابيا يعتبر من وجهة نظري من افضل ظهور لممثل في السينما. حتى يعني في الفيلم تحضير المشهد اللي هو بيظهر فيه عمر الشريف كان تحضيره كفنيا كان في مجهود جبار من المخرج ومن الكرو طبعا اللي موجود في الفيلم. كان المفروض ديفيد لين عايز عمر الشريف او شخصية الشريف علي تظهر في الصحراء بشكل سراب، واللي كان صعب تنفيذه، وعشان يكونوا شكل سراب اختاروا موقع التصوير وعملوا اختبارات عليه، واترسم خطوط ناحية السراب كأنها خطوات الجمال عشان تلفت الانتباه ناحية عمر الشريف، وفي نفس الوقت دليل يمشي عليه في الكادر، ودراميا تجذب شخصية الشريف علي للمكان اللي فيه لورانس. وعشان يظهر كأنه خارج من عاصفة، قبل المشهد كان فيه عربيات بتلف في دوائر عشان تعمل شكل العاصفة. واختيار لبس الشخصية الأسود علشان يكون فيه تباين في الصورة، ويكون مرئي على المسافة البعيدة اللي جاي منها كأنه شبح في وسط بحر في الصحراء، مع التكوين على شكل مثلث بوجود لورانس والدليل اللي معاه في مقدمة الكادر الفور جراوند، مع حركة الكاميرا الأمامية تراك إن لتركيز الانتباه. وتقريبا مدة ظهور عمر الشريف كانت حوالي 2.5 دقايق، وكان مش مجرد ظهور مميز لممثل أو شخصية درامية في فيلم، لكن كان تقديم لنجم جديد في العالمية. Omar Sharif. وللمشهد ده تم استخدام عدسة اتعملت خصيصا من شركة بانافيجن عشان تحديدا 5 لقطات اللي بيظهر فيها عمر الشريف جاي بالجمل مع تأثير سراب حارة الصحراء اللي موجود حواليه. وما استخدمتش العدسة في أي عمل تاني، ومازال محتفظ بيها في مقر بانافيجن، واتشهرت باسم عدسة ديفيد لين نسبة لمخرج الفيلم. ظهور عمر الشريف في الفيلم كان ليه ظهور مميز، يعني سبب طبعا درامي في الفيلم، ان الشخصيه اللي هو قام بيها اللي هي الشريف علي كان ليها تاثير مهم جدا في احداث الفيلم، طبعا شخصيه لورانس. عشان كده حتى الظهور قبله كان المشاهد كانت فيها شكل من الملل شويه، وده كان مقصود. وتاثرا بهيتشكوك فيلم سايكو، المشهد الشهير بتاع القتل في الحمام قبلها برضو كان الايقاع برضو بطيء نسبيا، عشان بعد كده تغيير الاحداث هتبقى بشكل ثري جدا. في مشهد عمر الشريف بيطلع المفروض من البير قربة ميه، فساعتها لما جه صورها وان شوت، فديفيد لين اعجب جدا بيه ان هو ازاي يعني عمل كده من اول مره. قبلها بقى بليله المفروض عمر الشريف فضل يحضر للمشهد عشان يشوف يعني هو يقدر يعملها، وقعد يتدرب عليها، والبندقية عشان ما تنزلش كان عماله تزحلق منه خيطها يعني عشان يقدر يقوم بالدور وعلى طول يعني مره واحده. وديفيد لين فضل بقى معجب بيه جدا بعد كده، وطبعا من الفيلم ده كان ليه تعاون معاه تاني دكتور زيفاجو. The Academy Awards presentation is highlighted with the announcement of the Best Picture.
Producer Sam Spiegel is warmly congratulated by Olivia de Havilland upon the naming of Lawrence of Arabia for the top film Oscar. فيلم لورنس اوف ارابيا خد 7 جوائز اوسكار. David Lean, Lawrence of Arabia. وكان في ترشيحين، ترشيح لعمر الشريف احسن دور مساعد. For the best performance by an actor in a supporting role, the nominees are Omar Sharif in Lawrence of Arabia. ترشيح لبوتر إتول في احسن ممثل. The Oscar for the best performance by an actor. Those nominated are Peter O'Toole in Lawrence of Arabia. بس هما الاثنين يعني ما خدوش الاوسكار. The Oscars, probably the most coveted awards in movie circles, are the Golden Globes, which are bestowed by the Hollywood Foreign Press Association. There's an overflow crowd of more than 1,000 in the Coconut Grove to applaud the winners in this global competition. بس عمر الشريف خد جايزتين جولدن جلوب عن أفضل ممثل مساعد وأفضل نجم صاعد سنة 63 مشاركة مع بيتر أوتول. عمر الشريف لما جه مضى العقد مع سامي سبيجل منتج، مضى عقد ل7 افلام طبعا منهم لورنس في ارابيا، دكتور زيفاجو، وفاني جيرل، وجانكيز خان. ديفيد لين لما جه يعمل لوك شخصيه الشريف علي اللي عملها عمر الشريف، حب كان ان هو يبقى بدقن يعني عكس الشخصيه اللي بيعملها بيتر أوتول لورنس، بس جربوا يعني بالدقن ما عجبوش فخلاه بالشنب، وطبعا الدور يعني كان ليه نجاح كبير. عمر الشريف بعد كده كمل افلام كتير تانية برضو بنفس الشكل ده. مواقع التصوير الرئيسية للفيلم كانت في 4 بلاد، انجلترا واسبانيا والمغرب والاردن. المخرج والبروديوسر الشهير ستيفن سبيلبرج قال لو تعاد انتاج الفيلم الايام دي يتكلف حوالي 285 مليون دولار، وتكلفة الفيلم سنة 62 كانت 15 مليون دولار بإيرادات 70 مليون. New York this week saw the American premiere of Lawrence of Arabia, story of the daring British officer and author who led an army of Arab irregulars against Germany's Turkish ally during World War I. فيلم كتحضير ليه البري برودكشن حوالي كان 2 وتصويره فعليا حوالي سنة وشهرين. فيلم لورنس في ارابيا ليه تأثير كبير جدا على مخرجين كبار جدا، منهم مارتن سكورسيزي وستيفن سبيلبرج، يعني بيعتبروا ملهم ليهم. I had such a profound reaction to the filmmaking, and I went back and saw the film a week later. I saw the film a week after that, and I saw the film a week after that, and I realized that there was no going back. That this was going to be what I was going to do, or I was going to die trying. But this was going to be the rest of my life. الفيلم تم منعه في عدة دول عربية عشان شافوا ان الشخصيات اللي موجودة في الفيلم العربية يعني الحقيقية فيها تحريف وإساءة للعرب والنضال القومي العربي. The stars such as Anthony Quinn as Auda, the Desert Brigand, Alec Guinness as Prince Faisal, of Arabia with Peter O'Toole and Omar Sharif. كان عمر الشريف قابل جمال عبد الناصر او طلب مقابلته عشان الفيلم هو ما فيهوش اي حاجه يعني تسبب منعه، وفعلا عجب جمال عبد الناصر وتم عرض الفيلم. فيلم لورنس في ارابيا يعتبر من اهم افلام السينما الامريكيه وكلاسيكيات السينما العالميه. سنه 91 تم اختياره لحفظ مكتبه الافلام الوطنيه، مكتبه الكونجرس الامريكيه، باعتباره يعني حدث مهم ثقافيا وتاريخيا وجماليا. وسنة 98 معهد الفيلم الأمريكي اختاره في المركز الخامس في قائمة أفضل 100 فيلم أمريكي في 100 عام. وسنة 99 معهد الفيلم البريطاني اختاره كثالث أكبر فيلم بريطاني على الإطلاق. وفي عام 2004 تم التصويت عليه كأفضل فيلم بريطاني على الإطلاق في استطلاع لكبار صانعي الأفلام البريطانيين. وفي 2019 الجمعية الأمريكية للسينمائيين في الاحتفال بمئويتها اختارت الفيلم كأفضل أفلام القرن العشرين. And for a time, the heat has done its work. But the incredible saga of Lawrence of Arabia has been forever immortalized on film. ان شاء الله نكمل كلامنا عن افلام عمر الشريف العالميه، وهيبقى في بلاي ليست باسم افلام عمر الشريف العالميه على القناه.
يا ريت لو عجبكم الفيديو لايك وسبسكرايب